استنى هيتكلم، استنى هيتكلم. يلا واحد اتنين تلاتة. انا بتحدى يا عيا. ماشي خليه. انا بتحدى يا حد يعد سنكات. يلا بوجي استكات. كنت عايز اعدي كده. يلا واحد واحد اتنين تلاتة اربعة. بس يلا علامي استكات ايدي الاتنين عشر عدات. يلا عدوله عدوله بصوت عالي. يلا هعمل 15 يلا